من غير احراج حسني مبارك خد افراج. من غير احراج حسني مبارك خد افراج. ممكن نمسح تاريخ ناكل في الشتاء. محمد حسني السيد مبارك بعدم جواز نظر الدعوة الجنائية المقامة قبل محمد حسني السيد مبارك عدلي مصطفى عبد الرحمن فايد براءة. عودوا إلى مقاعدكم. اولا تحياتي ونقول مبروك لحضرتك. الله يخليك، الف شكر يا احمد. حضرتك كنت متفائل بالبراءة؟ والله انا شعرت ان ما عملتش حاجه خالص. على ثورة اتعملت وعملنا بايدينا فلاش باك. لما حسني مبارك يرجع ويقول لنا ام باك. طب على الثوار اللي ما بقوش ثوار. على الناس اللي هدفت للقاضي ونسيوا الدار. طب ابيض واسود من غير الوان. على كل غلطة في البلد بيرجع يلبسها الاخوان. طب على الماضي على الحاضر. على الاعلام المضلل القادر الفاجر. طب على التعليم اللي ما بقاش تعليم. على شعب بيسكت بشوية برسيم. روح قولوا لداعش روح قولوا لداعش مش بعيد يجي مبارك والسيسي بكره يتنحى. على دم الشهداء اللي لسه ما بريتش. على شعب خسر سواء لعب او ما لعبش. الماتش ابتدى وخلص من غير ما ناخد بالنا. لما تبقى في عبده الام المثاليه. لم ترتكب جريمة، حضرتك لم تعطي تعليمات ولا شيء. انا لم ارتكب شيء اطلاقا، لم ارتكب شيء. نعم. انما بقى الخبر مش نافع الاغاني. طب الجزء الثاني حاولت ابطل سياسه شويه وامسك لساني. من غير احراج حسني مبارك خد افراج. من غير احراج حسني مبارك خد افراج. طب على العنتيل مش على الغربيه. بيصور بنات الناس بس باوضاع اباحيه. على السلفيين اصبحوا متحرشين. على ثوره اتعملت فشلت من 4 سنين. مكتوبه على الحيطه مكتوبه على الارض. انا اسمي احمد الشبكي بلس 18 ممنوع من العرض. طب على الاعلام اللي سياسته التعتيم. طب على العواجيز سايقنا واحنا ساكتين. على شعب بيعطش بس بيشرب من السم. حاكم يرسم ويخطط للمستقبل بس بالدم. على حكومه ماتت من قبل ما تتولد. هبطل اولعها بس لما اشوف بلد. حضرتك لم تعطي اي اوامر باطلاق الرصاص على الناس او ارتكاب جريمة او كذا. معلش انا خرجت بقى لان الدكاتره دخلوا يدوا علاج. طب على الالحاد مين ده؟ موضوع الكفر اللي زاد. على شيوخ بمنابر وبيتسابقوا جوه مزاد. مش قصدي شيوخ الدين قصدي شيوخ الفساد. على شعب اتكسر ما بقاش عنده ذره عناد. على فرقه كوره مش عارفه تدخل بطوله. على عيل بيسب الدين لسه في سنه اولى. البرنامج رقص مذيعته واحده مسطوله. العدل في مصر غايب هي هديه الاسطوره. يا لميس يا حبيبي يا عمرو يا اديب. على اشطر محامي في مصر اسمه فريد الديب. على تقيداتا النت بطيء تتاتا. ما تجيبوا فلوس يا ولاد ما احنا مصر الشحاته. انتقدوني على وروحوا شوفوا صافي وهي بترقص لكم. بتلعبوا في بنات الناس بس تخافوا على اختكم. بنرجع لورا ما هتتطور عمرها. على بلد بقالها 30 سنه ماشيه بظهرها. انت فاكر يعني هقعد افر كل حاجه في البلد يعني؟ انت راجل كبر مخك.